منذ أن خطت الثورة الكوبية خطواتها الأولى، اتخذت الولايات المتحدة قرارها بالقضاء على الثورة. إحدى أول تدابير الحصار الاقتصادي تمثلت بمنع شرائها للأسلحة. انطلقت سفينة لاكوبر إلى المرفأ الفرنسي لوهافر. لم أهتم بماذا كان محتوى الحمولة. كان معنا ذخيرة في مستودع السفينة، وفجأة سمعنا انفجارا مدويا تعذر علينا تفسيره. كان فيدال في اجتماع، سمعنا انفجارا. قال فيدال: هيا بنا إلى هناك، لقد فجروا السفينة. وفجأة وقع الانفجار الثاني. لغز سفينة لاكوبر يأتيكم الأحد الساعة 8 مساء بتوقيت القدس الشريف.